واحد السلام عليكم. بغيت نطرق لواحد الموضوع عرفتي حتى واحد ما كيهضر عليه، كنظن ما عمر شي واحد هضر عليه ولا دوا عليه. دابا كلشي كيدوي على المعيشة غالية، على ال salaire خصو يتزاد، هادشي كلشي مزيان، ولكن خاصكم تعرفوا علاش الشباب ما كيبغيوش يتزوجوا. علاش؟ اول حاجة ال salaire قليل، هذه اول حاجة. ثاني حاجة راه عرفتي الا بغيتي تجبني غيطار، عرفتي السيمه شحال واصله؟ 82 درهم. الحديد واصل واقيلا شي 900 درهم بحال هكا، بين 900 950 حتى 1000 درهم القنطار، بحال هكا يقولوا القنطار. دابا السيمه دايرة 82 درهم، حنا كنخدمو قول ب 80 درهم. يعني الا بغيتي تشري خنشه السيمه خاصك تبقى بالجوع ما تاكل والو باش توفر خنشه السيمه. شتي كاين المشكل. انا ما كيبان لي انايا، كيبان لي السيمه والحديد هما اللي فيهم المشكل. هادو بغيت حاجة وحده، بغيت انا هادشي ديال الطبيب وهادشي ديال ال AMO. انا ما كرهتش AMO يحيدوه، AMO يحيدوه، ولكن حاجة وحده يديروها لنا، الطبيب فابور. ما كاينش هذيك تدفع الفلوس ولا عمر الورقة ولا ساير ترجع لك. اسيدي نمشي نداوا فابور، يعطوني الدواء فابور، اي حاجة فابور. والدعم عندنا نديرو مزيان لاي واحد، واي واحد يسمع الفيديو هذا يتفق معايا. الدعم يتحيد، ولكن الدواء اي كيما كان النوع والمرض اللي فيك الله يستر، دواء فابور، عملية فابور، دواء فابور، اي حاجة فابور، ويمشيو يسربيوك. هذه قضية مزيانه. واش متفقين معايا ولا ما متفقينش؟ تحياتي للناس اللي متفقين.